السلام عليكم. غنفصل اليوم سروال طيور بلا جياب، ماشي طاي اوت ماشي طاي باس، عادي. عندنا في السمطة 96، الباسان مترو 14، وفي الطول عندنا 94. غادي نبداو. اول حاجه غنبداو بها هو غنديرو هاد لانين. واحد لانين اخرى هنا حسب السمطه سانتور. كنديرو من هنا لهنا 3 سنتيمتر. كنديرو يا بدا ناخدو العبار ديال الباسان عندنا 28، نزيدو سنتيمتر ونزيدو 1 سنتيمتر اخر نديرو 28. كنطلعو بها دغوا اون لين دغوات حتى لهنا. كنزلو من هنا لهنا 3 سنتيمتر، كنلاقيوها مع هاد لو بوين. نديرو السميسطر احسن. كنزلو من هنا، الا كان باص راه غنزلو 20 21 22 حسب لي طاي. الا كان نورمال ماشي طاي اوت ماشي طاي باص غادي ننزلو 25 سنتيمتر. من هنا لهنا 25 سنتيمتر باش تعطينا في الاخر 28. وغادي نزيدو هنا ب 3 سنتيمتر ولا 2 دمي، وغنديرو بحال ما عبرو من هنا لهنا غتكون 28 27 مزيانه. غنجي ناخد لو ميليو ديال السروال من هنا لهنا. شحال عندي 15 سنتيمتر. من هنا لهنا 15 سنتيمتر، وغنلاقي هاد لي دو بوين هادي تعطينا الميليو ديال السروال. بان ناخدو دابا الطول ديال السروال 94. ها هي 94. نزيدو 5 سنتيمتر ديال الاولى، وناخدو بالما عندنا 23. نديرو لو دوفون نديرو 11 هي 22 11. هنا هي 11 هي 22. غنشوفو لو جونو عندنا 52. غنمشيو من هاد لو بوين ديال لو جونو، غادي نديرو واحد لا لين دغوا بحال هكا هكا، ونرجعو لهاد لو بوين لا ميم شوز مع هذا، ونرجعو للبوين ديال الباسان هنا هاد لو بوين. مادام كنخدمو طيور كنخدمو مع كل كليان غنديرو ليه السروال على حسب العبار ديالو. ناخدو دي ميزور ديال لا جومب كلها. ناخدو هاد لابارتي وهاد لابارتي وهاد لابارتي. انا خدتهم عندي هنايا 52 هي 26 عندي هنا 23 مزيانه. هنا لو دو غيكون كبر. عندي السروال مولاتو بغاتو السنسله قدام، غندير لها اون لونغيت هنا، نخرج واحد الخرجه بحال هكا فين نخدم السنسله ونقطع حتى من بعد ونقاد لا سانتور كبيره. كله راه 1 سنتيمتر ديال الخياطه.
مكتوب لهنا الميزور ديال السروال. سي بون. غادي نزيدو من هنا لهنا 1 سنتيمتر. السروال كله غنزيدو 1 سنتيمتر، لان نورمالمون في السروال كيكون لو دوفون صغر والفوق لو كونترير. الفوق هو اللي كيكون كبر، الدوفون كبر من الظهر، وفي السروال لو دو كبر من الدوفون. راه باين علاش، لانه كاين بالنسبه لي فام لو دوفون كاين لا بواترين في الفوق، والتحت كاين الباسان. عندنا هنا كنطلعوا من هنا ب 3 سنتيمتر. هنا خرجنا داكشي اللي خرجنا من هنا غنحيدوه من لو دوفون باش يبقى السروال صغير، باش يبقى لو دوفون صغير. حيدنا هاد الفالور هادي نحيدوها. السروال كله عاد باش دابا نخدمو لي ميزور اللي عندنا في لا بيرسون، في لا كليونت. عندنا هنا وهنا 28. شوفوا واش كاينه 28. عندنا هنا 27. قلبوا على لو بوين ديال 58. 58 ها هي 58 زائد 1 سنتيمتر. الخياطه هي هذيك، ها هي 58. غنجيو لهنا ونديرو 1 بوين. نقلبو سوا نديرو لو بوين ديالنا ونطلعو بها حتى الفوق. سي بون. عاد دابا السروال انا متيقن بانه ماغاديش يجي مزير من الباسان. غادي نجيو لهنا. حنا هاد لاستيوس راه جينيرالمون راه تقريبا 90% كتنجح. كناخدو هنا هاد لا فالور اللي عندنا هنا، شحال عندنا هنا 27. هنا في لودو خصها تكون 37، ديما 10 سنتيمتر دو بلوس. 37 38. وشي خطرات على حسب لي طاي، اللي كاين اللي كتكون فورت في لو ديغيير عاوتاني خصها ميزور اخرى، ولكن هادي سيت اون غاغل اللي كتنجح لبزاف ديال الناس. عندنا هنا 27 37. غادي نجيو لهنا بهاد لو بوين ونزلو 1 سنتيمتر ونديرو هاد لا لين هادي، نمشيو بحال هاد لو بوين دابا عاد مزيان، نمشيو بحال هكا هادي متلفوش. غنمشيو على هاد لو بوين ونرجعو لهنا. هاد لو بوين ديال هنا كاين عندنا هنا، ونهبطو ليجيرمون ونرجعو لهاد لو بوين مزيان. القضيه ديال 10 سنتيمتر نساوها، غادي نخدمو بطريقه اخرى. غادي نجيو عندنا عندنا هنا في الكويس هاد لا كليونت عندها 66. غناخدو من هنا لهنا. شحال عندنا من هنا فهاد لابارتي ديال لي كويس عندها 66، خصنا نديرو هنا 66. هنا 27، ها هي 27 في لو دوفون. ونشدو هاديك 27 ونقلبو على لو بوين ديال 66. هي كاينه 60 من هنا، هي 66 وانا كندير هنا 66 لو بوين اللي عندي هنا، وكنقلب على فين غنلقى لاطا. لقيتها هنا، ندير هاد لاين هادي. دابا انا متيقن بان السروال ما غاديش يجي مزير من لي كويس. تاكدنا من الباسان من لي كويس. عندنا جيت لو جونو، شحال عندها السيده؟ عندها 52. غناخد هاد لا فالور ديال هنا 21 ونقلب على 52 فين كاينه هي 52. خلي هنا 1 سنتيمتر ديالي ونقلب عليها في هاد لابارتي هادي اللي كاينه 52. ندير 52 ونقلب، ها هي جاتني هنا. سي بون. دابا تاكدت بانني السروال غيجي 98% غيجي مقاد. نو سي جامي راه المهم. وهنا غادي نزيد 1 سنتيمتر. عندنا في البالما عندي 23.
22 23 عندي في لو دوفون 20 في لو دو 46 ندير 45 وندير واحد النقيطه هنا ونلاقيها في الفوق. لي ميزور ديما نديرو فيهم الثقه، ولكن نديرو لي فغي ميزور، ماشي نديرو الثقه نديرو ناخدو ميزور ونخدمو بميزور اخرين. داكشي لي ميزور اللي خدنا هما نخدمو بهم. عندنا لا طاي 48 هي 24 plus ou moins 24 هي 24 ها 24 ها لا بانس السروال هو هذاك، حيت هادي فوقت من لا طاي جا هو هذاك، غنحيدو لا بانس غيجي هو هذاك. ندودو عندنا 24 في لودو لو كونطرير، هنا ما غيتحيدش، ولكن في لودو الا بغينا نقصو من الاحسن نقصو من هنا من البلاصه الخاويه ديال الدار. غنديرو نبداو من هنا 24 ها هي ها 24 نحيدو لا بانس ها هي خياطه، هادشي غادي يتحيد. نجيو مع هاد لو بوين ونحيدو هادشي هذا. ها هو السروال كامل، ان بونطالون بوغ فام سون بوش، هذا 99% غير الا نسينا تعطل ولا شي حاجه طلع عليك غير دو سيمين راه الانسان كيتبدل في لا فورم. لي ميزور ديالها راه يجي صافي. نقطعو السروال ديالنا نديرو ماركيو لي بانس. الا مبغيناش نديرو لي بانس انا دابا غاديش ندير ليها لي بانس، غادي نحيد ديك لا فالور ديال لا بانس، ما غاديش ندير ليها لا بانس دوفون باش ديجا بالنسبه لاطاي ديالها ما غاش يجيوها مزيانين. غادي ندير 24 1 سنتيمتر ديال الخياطه ونحيد ليها العبار ديال لا بانس على حسب واش بغيتو ديرو لي بانس ولا بلا لي بانس. غنخلي لها لي بانس غير بالظهر، غنحيد ليها لا فالور ديال لا بانس. انا حيدها دابا نخلي ليها السروال، غندير ليها لا بانس في الظهر. مازال الخياطه غندير ليها ليلاستيك في الجناب. هاد السروال غيجيها 100% ان شاء الله غيجيها هو هذاك الا جات في الوقت ديالها متعطلاش. الطاي كيتبدلو. ايوا واحد الساعه سعيد الجميع.